وقع في الجزء ده. ممكن الجدول اللي فات ده. Okay. This is just to show you. عايز يقول ايه يعني في الجدول ده؟ عايز يحدد لك نوع التربه، ومن بتحدد نوع التربه بتقدر تعرف الميه اللي تقدر تمسكها التربه، تقدر تعرف السعه الحقليه بتاعتك، تقدر تعرف نقطه السهول بتاعتك، تقدر تعرف الماء المنصف للنبات. لو عملت مخروط في الارض بالشكل ده في التربه المصريه او في التربه هنا، عايز اقول لك نقطه الارتقاء ال10 وال10 كلي وال10 التربه الرمل عند السلك والكلي والرمل، الخلطه دي هي دي النقطه اللي معظمها في تربه مصر. يعني هو عمل مخروط من كل خلطه من التربه المصريه وعمل بيها مقطع على شكل مثلث. Okay, understand? Okay. ده هدا وبعدين مثلث انت اللي جبت Okay. This one. Okay. This is how it will look under a dripper if I use the same dripper or the same emitter deliverance, say 4 liter per hour or 6 liter or 2 liter per hour in clay soil, loamy soil, sandy soil. This is how the water will move. ده شكل يبين لك حركه الميه. لو انت وحدت استخدمت نقاط مثلا تصرفه 4 لتر في الساعه، استخدمته على في وقت برضه محدد، استخدمت النقاط في الكلي التربه الطينيه، استخدمته في التربه الطفليه، استخدمته في التربه الرمليه. بتشوف شكل مخروط الميه، ده شكل مخروط الميه او حركه الميه في انواع الطرق المختلفه. You will see in the clay it will not move that deep but much wider. في الكلي ما بيمشيش لتحت بس بيبقى ايه مخروط الميه اوسع بينتشر. In the loam little bit deeper but more smaller, and in the sand very deep but very small. في التربه الطفليه بيبقى بينزل تحت شويه وبيقل انتشاره عرضي. في التربه الرمليه بيبقى نازل لتحت على طول، تصرف عالي، وبيبقى انتشاره عرضي اقل. So if you irrigate, okay, let's put it this way. In Egypt we basically here or here, but between these two. احنا في مصر ومعظم الاراضي بتاعتنا واقعه ما بين الصورتين الثانيه والثالثه اللي هو الطفليه والرمليه. And that's why people put 2 dripper lines here to get a bigger area of wetness. وده السبب اللي بيخلي الناس تحط خرطومين عشان يعظموا انتشار العظم او يزودوا مساحه البلد. The problem with 2 dripper lines is you make the soil too wet. المشكله مع الخرطومين ان انت بتخلي التربه بتاعتك على طول في او يعني في مبلله قوي. It's much easier to change the way you irrigate here to get the water to move to the side. Instead of using a 4 liter per hour dripper, you use a 2 liter or a 1.6 or a 1 liter dripper. You will give slower water, the water will move more to the side. انت ممكن تتحكم في دي. انت ممكن تتحكم في ديت ان انت تستخدم نقاطات تصرفها اقل من 4، ممكن تستخدم نقاط تصرفها 1 لتر في الساعه او ممكن 1.6 او 2، فبيخلي لك حركه الميه او وقت الري او بطيء، فبيخلي لك انتشار الميه احسن. Okay. Water move in 3 powers or 3 forces in the soil. It is gravity, pressure head, and capillary movement. الميه بتتحرك في التربه بثلاث حاجات. بتتحرك عن طريق الجاذبيه الارضيه، بتتحرك عن طريق ضغط عمود الميه، بتتحرك عن طريق الخاصيه الشعريه. But water move to the side only as capillary movement.
والوتر الميه بتتحرك عرضي عن طريق الخاصيه الشاحنه. So to get water to move to the side, I need a high concentration here, and the water will start moving this way. I get a concentration here and a low concentration there, and the water move. From the higher concentration, always move out to the lower concentration. وعلشان نخلي الميه تتحرك جانبي فلازم يبقى عندنا تركيز عالي من الميه، فبالتالي الميه بتزق بعضها تتحرك عرضي. So it's very easy to move water down, but very difficult to move water to the side. من السهل خالص ان احنا نخلي الميه تنزل لتحت، لكن الصعب ان احنا نخليها تنتشر عرضي. If I make my emitter smaller, I will give longer water to give the same amount of water. So I will get that I have a high concentration here, and I can maintain that high concentration longer, so to get water to move to the side easier. لو استخدمنا نقاط قطره او تصرفه قليل بنطول فتره الري، بيبقى فتره الري بتطول، فبيرفع تركيز الميه في الجزء دوت، فبيخلي الميه تندفع او تنتشر في الخاصيه الشعريه عرضا. If I don't have an emitter that is with very low liters per hour, then what I can do is I can trick the soil. Okay, what we do is we irrigate for 1 hour, and I will put the water in the soil like this. Then I wait 1 hour and I irrigate again. What I will do is I will trap oxygen there or air, and I will create basically a type of water table in the soil that I can push water to the side. And this is how you trick the soil to get water to move to the side easier. هو لو ما عندناش نقاط اللي تصرفه قليل، تصرفه اقل من 4 لتر في الساعه، بيحاول يعمل هو خداع شويه للتربه، بيروي لو هيروي ساعتين مثلا بيروي ساعه في الاول، فالميه بتنزل لتحت بيعتبرها زي الماء الارضي، بيبدا بعد كده بيبقى فيه جزء هواء بيحبسه هنا، بيبدا ينزل بالميه الساعه الثانيه، فالميه بتمشي عرضي. Okay, what you will do, the water will not move that fast down. It will tend to block on that step by step. Yes, air, and then it will spread out to the side more easily, and I will wet a wider area. هو بيحاول بقى بالطريقه ديت ان هو يخلي يعني يروي ساعه، فبيبقى عنده ميه، بيبقى عنده طبقه كمان هواء، فبيروي الساعه اللي بعديها، بتنتشر عرضي، عشان بالطريقه ديت هو يقدر يعظم انتشار الميه عرضيا. غير متقطع يعني. غير متقطع. ساعه وبعد كده You can raise the dripper line, but what happened with a raised dripper line, the droplet fall and it splash. So I put water in that area only. It's better to either go to a small emitter or to give water, say 1 hour, then leave it for 1 hour, give 2 hours or 3 hours water, and you will. Yes. السؤال كان على انه ممكن حد يعني ممكن نرفع الخرطوم شويه عن التربه، فقال له ممكن، بس هي بتعمل حاجه بسيطه خالص، ان هي ترفع الخرطوم شويه، فالخضره وهي نازله من النقاط بتتكسر فبتفرش في حته اوسع، لكن الاسهل ان انت يا تستخدم نقاط تصرفه قليل يا تعمل الري المتقطع. This is crop factors for grapes. What you do, you take the evaporation per day, say 10 millimeter, multiply by this crop factor will give you
the millimeter per day that the plant will use. ده معامل محصول بيديك يعني بيبقى دليل او بيديك مؤشر الميه الشجره محتاجه قد ايه ميه في اليوم. ده طبعا مربوط بالكانوبي او النمو الخضري اللي هو الجروب فاكتور، مربوط بالمسطح الخضري بتاعك. ففي خلال الشتاء بيبقى طبعا مفيش مسطح خضري بحوالي 15%. في الباد بريك بيبقى 3، في وقت النمو الخضري بيبقى 4 ل 5، في مرحله التزهير بيبقى من 5 ل 6. وقت من العقد لغايه نزول الميه بيبقى من 7 ل 9. وقت الحصاد بيبقى 9 من 10. بعد الحصاد بيبقى من 9 ل 10 ل 4. ده مربوط بالمسطح الخضري للشجره. Okay. This is a long-term irrigation scheduling plan for basically Sadat city in Egypt or Sadat area in Egypt. ده جدول ري لفتره طويله يعني سنه. In the first week in February, your average EO will be about 3. The KC at that stage is 0.2. So 3 times 0.2 give me 0.6 millimeter a day. That is about 17 cubic meter per fadan per week. That the plant will use at that stage. الجزء من الجدول ده اللي فوق في شهر فبراير تبقى الاسبوع الاولاني المرحله الفينولوجيه مرحله الباد بريك اللي هو التفتح، بيبقى عنده الايتينول بتاعه ده بيجي من الارصاد بيبقى 3 بيبقى الجروب فاكتور بتاعه اللي هو معامل المحصول بيبقى 2 من 10. بيبقى كميه الميه اللي محتاجها النبات حوالي 6 مللي لتر في اليوم. بيضربوا بمعادله معينه بيحصل انه كميه الميه اللي عايز يحطها في الاسبوع للفدان حوالي 17.6 متر مكعب ميه للفدان في الاسبوع. And this is, I put it out for every week. So now you know in that week I will give so much water, in that week so much, in that week so much. And I check it by حفرة. الجدول ده حاطه هو اسبوعيا، فكده من الجدول بنعرف ان احنا كميه الميه هنحطها كل اسبوع او يعتبر كل اسبوع، بس برضه لازم يعني نرجع للحفره، نرجع نتشيك بالحفره. You cannot. 17 ده عباره عن ايه؟ اسبوع كل يوم هو ضرب في 7 ما وصل ايه 17. لا هي بس 17 متر مكعب. This it's 3 millimeter a day times 0.2. 3 في 2 من 10. Okay, it's 0.6 millimeter per day. 0.6 millimeter per day. It's 60 cubic meter per fadan, per hectare. 6 cubic meter. 60 cubic meter per hectare. Divide by 6 cubic meter per hectare. 6.6 will be 6 cubic meter per hectare. Divide by 2.4 times 7 will give you that. هي انت تضرب الاي نوت في الجروب فاكتور، تضرب 3 في 2 من 10. ال 6 من 10 دي عباره عن 6 متر مكعب ميه للهكتار. بتقسمها على مساحه الفدان اللي هي 2.4 من 10. بعد كده بتضرب في 7 ايام بيجي لك 17.6 من 10. Or to make it easy for you, 0.6 times 4.2 times 7. 2.4. Is it 4.2 or 2.2? 4.2. You have a calculator? Okay. Like 0.6 times 4.2. It's 4.2 times 4.2 equals times 7.
What type of soil is that? Six times 7 divided by 2.38. 2.38. Okay. What you do, it's the EO multiply by 0.2 give me 0.6. This is millimeter per day. Okay? 1 millimeter is 10 cubic meter. So it's 6 cubic meter. Yes. Times 7. It gives me 42. Divide by 2.38, that is 1 fadan, you have 17.6 cubic meter per week per fadan. عايز اشرح ولا بلاش؟ اشرح الشيء بسيط جدا. هم اربع ارقام بيتضربوا في بعض. خلاص؟ اول حاجه معامل المحصول، في معامل الضغط، في 4.2 اللي مساحه الفدان. سليم؟ في عدد ايام 6 7 8 اي وات يعني عدد ايام كام يعني. وممكن ينضاف خانه 5 اللي هي معامل الغسيل بتبقى مثلا 1.1 10% 12%. وكفاءة الشبكة. 5 خانات هي ضربوا بعض. وكفاءة الشبكة برضه. another calculation, another formula. Okay. So what you do, you work this out for you. You have it, and you irrigate, and you just make hofra to check. If it's too wet, you open the days. If it's too dry, you give more water. So you play with it. الجدول ده هيبقى معاكم مع حضراتكم. هتروي بنفس الكميات اللي في الجدول، بس هتعمل حفره. لو لقيت ان الحفره فيها يعني نسبه البلل كبيره او نسبه الميه كتير، تتبع الفتره ما بين الريات. لو لقيت ان في التربه بتاعتك فيها جفاف شويه، ممكن تقلل الفتره ما بين الريات. Okay. The next slide. I want to talk a little bit to you about how to give water. Because we did a trial in South Africa that we did drip irrigation. Every 3 days we gave a lot of water. And we had the same soil with micro irrigation. We give the same amount of water with the drip and the micro. But remember, with the drip, I wet only 30% of the soil. With the micro, I wet 100% of the soil. وهنا في تجربة على ازاي تدي مية. هو كان في جنوب افريقيا، عنده نقاط وعنده مايكرو irrigation. بيدي كمية المية زي اللي بيديها للنقاط، بيديها في الخرطوم النقاط، وبيدي نفس كمية المية برضه في المايكرو. بيدي 3 ريات في كل 3 times a day or 3 times? No, 3 times we give 3 days. Every 3 days we give water. كل 3 أيام بيدي مية. Okay? لكن في الري والتنقيط يبقى عنده مساحة البلد حوالي 30% من المسطح بتاعه من الفدان. يعني وانت بتروي بالتنقيط بتبلل بس حوالي 30% من المسطح بتاعك بتاع التربة. لكن الري بالمايكرو او الري بالرش انت بتبل 100% من المسطح بتاعك. So what we did here,
it's the same volume of water per فدان or per hectare that we give with drip and micro. هو Every 3 days. بيدي ري كل 3 ايام. كميه الري اللي بيديها للفدان او للهكتار بيديها من خلال النقاط هي كميه الميه اللي بيديها من خلال المايكرو irrigation. What you can see, the berry weight in the drip 4.8, 6 in the micro, and the overall quality of the bunch 4.5 against 5.5. So the micro irrigation gave us the heavier bunches and the better quality. في الري بالتنقيط هو الحجم او وزن الحبه حوالي 4.8. في الري اللي هو المايكرو irrigation كان وزن الحبه حوالي 6 جرام. في النهايه كان حجم العنقود بتاعه حوالي 4.5 يعني 450 جرام مثلا. في الري بالرش او المايكرو irrigation كان 5.5. فالمايكرو irrigation عظم حجم الحبايه او وزن الحبايه وكمان عظم وزن العنقود. The next year we said, hang on, we only wet 30% of the soil. So what we must do is to give everyday water, but only 30% of our amount. So we give everyday water, and with the micro still every 3 days, the same berry weight, the same quality. هو في الطريقه الثانيه قسم كميه الميه او عشان يبلغ 30% ادى كل يوم ميه وادى كل يوم يبدا يوم ويبدا الثانيه 3 ايام، واحده يوم والثانيه 3 ايام. النجاطات كلها 3 ايام. لا كل يوم. انا النجاط كل يوم. This one every day, this one every 3 days. But a third of the water, huh? We give every day here water and here every 3 days. But here all the water and here 30%, 50%. هو دلوقتي لو هيدي 17 متر مكعب للفدان في الريه هو هنا اداهم كل قسمهم فبيدي منهم جزء كل يوم وهنا اداهم كل 3 ايام برضه. يعني هنا في الطريقه الاولى بيروي كل يوم بس مقسم كميه الميه. في الطريقه الثانيه هو بيروي كل 3 ايام بنفس كميه الميه. في النهايه هم خدوا دي خدتها كل 3 ايام ودي خدتها في 3 ايام. نفس كميه الميه هي عدد انصار وحدات الميه صح؟ ودي خدتها في 3 ايام. الدريبر خدها في 3 ايام والثانيه خدتها كل 3 ايام. فالنتيجه بتاعته كان عنده حوالي 6 الوزن بتاع الحبايه 6.5 والوزن العام بتاعه حوالي 4.9. في المايكرو irrigation كانت 6.6 قريبه وكانت 5.1 قربت. زي بعض يعني تقريبا. ده كله علشان الري يعمل انتشار للميه سطحا. Okay. This just to show for you, the bigger area I wet with irrigation, the longer I can take before I give water again. If my root zone is that big, but if my root zone is not that big, and I wet a smaller area, I must give more frequently water. هي الحته دي كل ما يكون البلد بتاعه واسع منتشر كل ما يقلل كميه الميه او يقلل فتره ما بين الرياض وكل ما يكون المجموع الجذري بتاعه منتشر. في لو في الطريقه الثانيه لما يكون مساحه البلد بتاعته قليله بيبقى المجموع الجذري بتاعه قليل فبيحاول يزود الفتره يكتر عدد الرياض. Okay, next slide. This is the one that I told you that to get sugar in Egypt we have an idea that if we reduce water we will get faster sugar. احنا في مصر عندنا فكره لو احنا قللنا كميه الميه السكر بتاعنا هيزيد ببساطه. هيجيب السكر ببساطه. This is research done in South Africa that show the opposite. ده بحث تم في جنوب افريقيا بيقول لنا ده عكس مفهوم العدد. What they did,
they started stressing the plant at about 12 bricks. هو بدأ انه يعمل اجهاد على النبات عند 12 سكر. After the first week, the black dot sugar was below the white dot. بعد في الاسبوع الاولاني الخط الاسود السكر بتاعه بقى اقل من الخط اللي هو الابيض اللي هي النقطه السوداء دي السكر بتاعها اقل من النقطه المفرغه. And they didn't under irrigate. What they did, you remember that table with the easy available water? In the black dot, they only extract 60% of that water, then they put it back. In the white dot, they extract all that water, or 90% of that water, and then they put it back. في الخط الاسود هو قلل حوالي 60% من الماء المتاح للنبات. وبعد كده اداهم تاني في الخط الابيض او النقطه البيضاء هو قلل حوالي 90% من الماء المتاح للنبات. What you see within, when we reach 18 sugar, the one that you stress, sugar is much lower than the one that you keep on giving water. في الخط اللي هو قلل حوالي 90% من الماء المتاح للنبات، السكر كان اقل من اللي قلل حوالي 60% من الماء المتاح للنبات. فمعنى كده الخلاصه بتاعت الموضوع دوت ان الاجهاد المائي ما بيزودلكش السكر. This just to show you, if I stress a plant, what will be affected. Cell growth. If I put any stress on that plant, I reduce cell growth. لو ده بيبين لنا الاجهاد لو عملنا ستريس على النبات هيحصل ايه؟ هيأثر في اول حاجه نمو الخلايا هيتأثر. Okay? So after set, no stress. بعد العقد ما ينفعش نعمل اي اجهاد. Wall synthesis, that's the skin or to strengthen the berry, that the berry don't crack that easy. If I stress the plant, I take my strength of my berry away. لو عندي بعد العقد قللنا او عملنا اجهاد مائي على النبات هنقلل اللي هو القشره بتاعت سمك القشره بتاعنا هيقل فبالتالي هيحصل عندنا ايه الكراكس التشققات. The last one that we stress is sugar accumulation. So sugar accumulation can take a little bit of stress before you stop sugar accumulation. السكر اجيب بليز تراكم كل العمليات دي نتيجه تراكم كل ده هيأثر على السكر من اول جذر الخلايا لحد الشوط بتاع السكنس بتاع القشره هيأثر نهايه على السكر.